بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن السايز تراك. في البداية أنت لازم تكون عارف مفهوم الكولوم تراك، يعني مسار الكولوم. هو بيكون عبارة عن فيرتيكال، يعني من التوب إلى البتو. وفي عندنا كمان الرو تراك، هو بيكون عبارة عن مسار الرو، وبيكون طريقة بناء باستخدام الهوريزونتال، يعني من الليفت إلى الرايت. طيب ممتاز، انت هسه راح تقولي شو استفدنا من فكرة الكولوم تراك والرو تراك. هدول هم عبارة عن مصطلحات. انت هسه فهمت فكرة الكولوم تراك والرو تراك. الكولوم هو عبارة عن مسار الكولوم، والرو هو عبارة عن مسار الرو. عشان هسه لما تطبق خصائص، لما احكي لك ها بتطبق على الكولوم تراك او الرو تراك، انت تكون فاهم الفكرة. عشان اوضح لك الفكرة بشكل اكثر، تعال نشرح شوية خصائص مع بعض. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 70 سايزنج تراك. في عندي 6 أطفال، أو خلينا نحكي عفوا 7 أطفال. الأطفال لونهم أورنج. كونتينر هو خلينا نحكي الأب. البيرنت مارجن 30 بكسل. ديسبلاي جريد هو أصلا بيكون الديفولت كله. الهايت 150 بكسل. الهايت لمين؟ الهايت للكونتينر 150 بكسل. بوردر 2 بكسل داش وايت، هي ايش؟ البوردر الخارجي. وفي عندك بادنج 5 بكسل عشان ما يلزق في البوردر. اول اشي راح اعلمك اياه وهو الفراكشن. هكتب هون كله. فراكشن هي معناتها جزء. فراكشن خلينا نحكي جزء، لك باللغة العربية جزء. تمام. بدي احكي له هون جريد تمبلت كله. بدي احكي له واحد اف ار، وهي ايش؟ ريفراكشن. كمان واحد اف ار، وهي نفس معناها فراكشن، اختصار لكلمة فراكشن. لو عملت هسه كنترول اس شو راح يصير؟ حتنتبه انه هو بنالي تو كولوم، صح؟ خليني اسكر لك الاكسبلور عشان يكون الكود اوضح. بنالي تو كولوم، واحد اثنين. لكن انتبهنا هون انه تم بينهم بشكل متساوي. ولو كبرت الكروم ضل محافظ على التساوي الكولوم، يعني الفراكشن وزع لي اياهم بالتساوي. بحكي لك هتقول لي هي كأني انا تذكرتها في الفليكس، كأنها الجرو. اقول لك يس، نفس فكرة الجرو، مشابهة إلها. بس هون عندنا إياها على شكل وحدة يونت، بتقسم لي إياهم بالتساوي. يعني ممكن كمان نضيف إحنا هون جاب عشان يكون الكود مرتب أكثر. نحكي من كل الجهات 20 بكسل، هيك ألطف، صح؟ قللها شوي لأنه 20 حاسه كثير أوفر، خليها 10. بس لو كبرنا مرة ثانية الكروم، فأتوقع الفكرة صارت واضحة. ماشي، خليني أنسخ الكود ونعمل كمان كيس. بدي أخليهم 3 كولوم. بدي أخلي هون 2 اف ار، هي 2 فريكشن. شو ممكن تحكي لي؟ الناس الدارسة معي فليكس، فالموضوع بالنسبة لها سهل جدا. مثلا لو كان الطول هون عندنا اياه 600، فالكولوم 2 راح ياخذ ضعفين الأول والثالث، راح تكون 300، وهي راح تكون 150 150. فأتوقع الفكرة كثير بسيطة. حتنتبه إنه أنا بحكي لك زي ما أخذنا بالفليكس، لأنه أنا بعتمد إنه هاي الدورة من الصفر إلى الاحتراف. دوراتي هي عبارة عن احتراف، مش دورات تعليمية فقط بسيطة أو مواضيع بسيطة. فهي دورة متكاملة. أنا بركن إنه الكل بلش معي من الصفر لآخر فيديو إن شاء الله رح يكون في هاي الدورة. فدائما حقولك تتذكر، فتحملوني في النقطة هاي. الناس اللي بتحضرنا أول مرة، فإحنا هاب فيديو رقم 70 ولسه مكملين إن شاء الله. نعطي كمان مثال، خلينا نطبقها على الرو. نطبق فكرة الفراكشن على الرو. رو، واحكي له هون جريد تمبلت رو، واحكي له 1 فراكشن، والرو الثاني 50 بكسل.
في نقطة مهمة بدي أحكي لك إياها. أنا حكيت له لغاية 150، فأول واحد أخذ فراكشن والثاني أخذ 50 بكسل. أكيد بتحكي لي ليش هيك طلعوا؟ لأنك أنت مش مفعل الكولوم. خليني أفعل لك الكولوم. يس، هيك الموضوع صار ممتاز، بتوزع بشكل صحيح. في عندك أنت 3 كولوم و2 رو. رقم 7 نزل لتحت، معني أنا بس حكي له 2 رو. شو ممكن تصنف لي رقم 7؟ هتقول لي زي أخذناه في المحاضرة السابقة، يا explicit أو implicit، وهذا يسمى implicit تضمين. طيب ممتاز، هيك أنت مركز معي. فإحنا هسه رقم 7 عرفنا إنه فكرته implicit، معناته في له خصائص عشان أتحكم فيه. لو انتبهنا هنا إنه واحد هو أخذ 1 fraction وهون أخذ 50 بكسل. هتقول لي أنا مش فاهم ولا أي شيء. شوف معي، 50 بكسل زائد طول 7، يعني مثلا لو كانت 10 وهي 50 هي 60، باقي المساحة راح تروح للفراكشن. هتقول لي نفس الفليكس جرو اللي أخذناها في الفليكس بوكس. بقول لك نفس المبدأ مرة ثانية. واحد فراكشن ما بيتم حسابها أول إشي. 50 بكسل هو السطر الثاني. بعدين رقم 7 قديش أحجز مساحة؟ مثلا افرض حجز 10 بكسل كطول. 10 زائد 50 60، باقي المساحة من 150 بتروح لمين؟ بتروح للرول الأول. فالرول الأول ممكن تحكي عنه طوله 100 بكسل كمثال. طبعا أرقام هاي مش أرقام صحيحة، بس افهم الفكرة. يعني لو حكيت له مثلا خلينا نقلل، خليها مثلا 40، فأكيد انتبهت إنه الصف الأول كبر، صح؟ لأنه صار في عنده باقي مساحة أكثر. خليها 30. الصف الأول برضو كبر، لأنه 30 زائد 10 كمثال 40، والباقي راح تكون للصف الأول كطول. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. ممكن تحكي لي هسه أنا يا مهندس رقم 7 مضايقني، في مشاكل بينه وبينه، بدي أعدل طوله، كيف؟ أقول لك هاي شو فكرتها؟ implicit. برافو عليك. معناته بنحكي له جريد أوتو، عفوا أوتو رو ولا كولوم. أنت في رو. هون بتحكي له إنه أنا بدي مثلا 1 فراكشن. شو صار؟ شوف معي، هون قال لك 1 فراكشن، هون 1 فراكشن، وهون قال لك 30 بكسل. لأنه تطلع معي أول صف 1 فراكشن، والأوتو اللي هي implicit طبقتها باستخدام جريد أوتو رو، وهي خاصة فقط في الإمبليسيت. مواضيع الإمبليسيت تطبق على الجريد أوتو رو. طيب جميل. قال له كمان بدي إياها 1 فراكشن، والسطر الثاني 30 بكسل. احنا قلنا الطول 150، فهون السطر الثاني أخذ 30 بكسل، وباقي المساحة توزعوا على مين؟ السطر الأول والسطر الأخير. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. وبرضو علمتك اليوم خاصية جديدة اللي هي الجريد أوتو رو، وهي خاصة في الإمبليسيت. خلينا هسه نتعلم إيش جديد. راح أوقف كل طبقناه سابقا، راح أخلي لك إياه على شكل كومنت، وراح نحكي هسه عن الأوتو. بتذكر فكرة الأوتو؟ راح أطبق أول إشي جريد تبلت كولو، وأحكي له هون 1 فراكشن أوتو، وبعدين كمان 1 فراكشن. فالكولوم الأول والكولوم الأخير راح يكونوا متساويين، أما الكولوم الثاني راح يكون أوتو. شو معنى كلام؟ شو انتبهت؟ أوتو هي بتكون على نفس عرض مين؟ على نفس عرض المحتوى اللي داخل الكولوم. طب ممكن تحكي لي، افرض مثلا رقم 5 حكيت له 5 محمد، ساعتها قديش راح يكون عرض الكولوم؟ سيف. شو انتبهت؟ انه بصير عرض الكولوم على اكبر طفل. يعني ممكن نحط هون ملاحظة، نحكي له الأوتو same width large child. يعني بقول لك الأوتو نفس عرض أكبر طفل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. انساك من القواعد إذا كانت القواعد خاطئة، بس افهم الفكرة من الكتاب اللي كتبته أنا هون. بعد هيك يا صديقي خلينا نطبقها مع الرو. جريد تمبلت رو. نحكي أول إشي أوتو،
بعدين 100 بكسل. سيف. شو انتبهت هنا؟ إنه الرو طوله على طول الطفل اللي بجواته، على طول الكونتنت. 100 بكسل أخذها الرو الثاني. أما السطر الثالث فهو مبدأ الإمبليسيت، لأنه بكل بساطة ما له مكان، فإجا مبدأ الإمبليسيت أخذناه في المحاضرة السابقة وهي معناتها الضمني. طيب جميل. إذا حاب تغير مثلا طوله، أنت عارف كيف، بس علمتك إياها قبل شوي، جريت أوتو رو. موضوعنا سهل. ضل إشي كمان، ضل إشي كمان. في شغلة اسمها ريبيت، تعال نتعرف عليها. ريبيت جريت تمبلت كولوم. ماذا شو بحكي له أنا؟ مثلا بدي أول واحد يكون فراكشن، والثاني كمان يكون فراكشن، والثالث كمان يكون فراكشن. وطلعوا بالشكل اللي شايفه قدامك. في طريقة أسهل، في طريقة أسهل. في ميثود اسمه ريبيت. أول إشي بدك تكتب كم مرة يتكرر. بدي أقول يتكرر 3 مرات. قديش المقاس اللي يتكرر فيه؟ بدي أقول له 1 فراكشن. سيف. يا سلام. هي صار عندي أنا 3 وكلهم نفس المقاسات، 1 فراكشن. طب في طريقة ثانية؟ في طريقة ثانية. خلينا ننسخ الكود لتحت، أحط لك هي عليها كومنت. بعد هيك بدي أحكي له عندي 2. الاثنين بده يكونوا عبارة عن شو؟ 1 فراكشن بعدين أوتو. سيف. السبب إنه ما اشتغلش، ممنوع تحط هون كوما. بفهم من كلامك بس بحط كوما أول إشي، أما بعدك بحطش كوما، صح؟ سيف. هي يشتغل. طب شو اللي صار؟ شو هالعجقة هاي كلها؟ شوف معي، موضوع جدا بسيط وسهل. خليني أحلل لك إياه فوق. أول إشي بحكي لك كم مرة تكرر العمود؟ مرتين. طيب ممتاز. فأول مرة قال لك فراكشن، هي 1 فراكشن. 1 فراكشن هي أول عمود. بعدين قال لك أوتو، فبصير عندك أوتو. ارجع عيد. ليش أرجع عيد؟ إنه قال لك مرتين، ابني مرتين. حلو. 1 فراكشن. وهذا اللي صاير قدامك، يعني طلع 1 فراكشن أوتو، 1 فراكشن، بعدين حيقول لك أوتو. يعني بفهم من كلامك إنه الرقم الأول هو تكرار القيم هون. يعني كرر 1 فراكشن والأوتو مرتين. يا عيني عليك. أعطيك كمان مثال عشان تكون أمورك حلوة وبسيطة وسهلة. بدي أحكي له، يعني أشيل الكومنت عنها. 2 1 فراكشن أوتو، بعد القوس بدي أضيف كمان 1 فراكشن. شو اللي صار؟ لازم نعرف شو اللي صار. أول إشي فكر فيها بشكل بسيط وسهل. خليني أكبر لك الكود. شوف معي، كم مرة حيتكرر الأعمدة؟ مرتين. يعني القيمة حتتكرر مرتين. نفس الكود الفوق. كوبي، كنترول في. 1 فراكشن أوتو، 1 فراكشن أوتو. طلعنا هون 1 فراكشن أوتو، 1 فراكشن أوتو. بعد هيك شو قال له؟ طبق لي 1 فراكشن. هاي. فهو كرر القيمتين هدول مرتين، بنى يعني 4 أعمدة. 1 فراكشن أوتو، 1 فراكشن أوتو. خلص من الريبيت. قال له آخر كولوم ضيف لي إياه كمان، عرضه 1 فراكشن. أخذ كمان. يعني تنتبه إنه 5 3 1 متساويين، واثنين وأربعة متساويين عشانهم أوتو. يعني أتمنى تكون الفكرة سهلة ومش صعبة. إذا حسيتها صعبة اكتب لي في التعليقات وراح أشرحها أكثر. تمام؟ أعطوني فيدباك أول بأول عشان في المحاضرات القادمة أركز على النقاط اللي حسيتوها صعبة. بعد هيك قريت تملت كولوم. بدي أحكي له قبل الريبيت مثلا بدي أنا 10 بكسل، عرض الكولوم 10 بكسل. بعدين بدي أخليها 2 1 فراكشن أوتو، 1 فراكشن. شو اللي صار؟ اللي صار كالآتي عشان توضح معك أكثر. خليها 40 عشان تحس إنه في اختلاف. قلت له أول إشي أول كولوم عرضه 40 بكسل، عرضه 40 بكسل. بعدين دخل على الريبيت، قال لك فراكشن أوتو، بعدين فراكشن أوتو. ليه؟ لأنه بكل بساطة هي حتتكرر مرتين. بعد ما أخلص من الريبيت ابني لي كمان 1 فراكشن.
هيك بنحطهم واحد وهون واحد، وهيك بنكون خلصنا مواضيع محاضرتنا. أتمنى كانت الفكرة سهلة وبسيطة. ممكن تحس إنه ما إلها فائدة، صح؟ لكن بحكي لك إنه الواحد الفراكشن هاي جدا قوية. هتقول لي كيف؟ أعمل لك كومنت وخليني أفعل الكولوم هون. تخيل معي إنه هذا موقعك مقسم هيدر، مين، فوتر. كل ما بتكبر الموقع تصميمك بيكبر، كل ما بتصغر الموقع تصميمك بيصغر. ولسه في كثير خصائص رح نتعرف عليها خلال المحاضرات القادمة. اتصور بس كيف رح يكون شغلك مع الجريد في بناء أي موقع. حتحس الحياة اختلفت معك. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.